نشوف الفقرة الاخيرة، ما يخالف، لان هو هم حملنا امانه وحملك يا حسن البيضاني، قال لك انت لازم تطلع هذه المادة. عندنا احد المشجعين باول يوم لتمرين المنتخب يعني برز عضلاته وتعهد لجمهورنا، يعني للترفيه فقط. خلينا نشوف شنو اللي يتحدث فيه. السلام عليكم. اليوم شاركت المنتخب الملعب وشاركت تدريبات المنتخب الوطني. كافي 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 كافي. طلعوني في التلفزيون. اوصل رسالة للجمهور العراقي والمنتخب كاس اسيا 2015 باستراليا. اذا انا دخلت المنتخب راح العب بغيره ان شاء الله كاس اسيا للعراق. علاوي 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 علاوي، ارجوكم توصلون كلامي، ارجوكم كابتن، ارجوكم توصلون رسالتي بان ياخذوني موافقة حتى اكمل اجراءاتي وجوازي وهاي واروح اتمرن وياهم، حتى اتمرن بعد حتى اقدر اقابل اليابان بغيره. ويا يونس، ويا يونس، على اليابان. ثلاثة على اليابان إن شاء الله ما يدخل جول. بس أنت طالب اتحاد الكرة لو طالب المدربين؟ الكرة والمدربين بأن ياخذوني قبل ما تبدي النهائيات. فلسطين هيك، فلسطين 10-8 بكيفكم. ها كابتن. طبيعي هاي الشباب كثير منهم يعني حتى احنا نشوفهم يعني هذا الشعور ترى هو يعني مو للاستهزاء، اكيد اخاف الناس تصور. لا بالعكس، هو يشوف بنفسه يقول لك انا اروح اسجل على هذا دلالة انه الجميع يرغب انه يكون يخدم البلد، هو مو بالضرورة انه ممكن قد يكون يعني يصورون انه هو مو بعقله، بس هو جاء يعني متزامن ويا نصيحتك ليونس، يعني لقينا بديل يونس. هو طبعا شبيه احمد راضي من هواي ممكن يعوض حتى.